سلام، أنا ليديا وراكم تشوفوا في العدد الأول من لو كان نقول لك، أسئلة وأجوبة rapid fire مع مشاهيركم المفضلين. ويلا مع بعض نكتشفوا شكون ضيف نهار اليوم. Et action. Hello, معكم زايدة حور. لو كان نقول لك زايدة حر؟ Eh ben, زايدة حور صحفية ومقدمة برامج ولات امرأة مقاولة récemment. Donc زايدة إنسانة بسيطة اللي تحب تكون قريبة للشعب. لو كان نقول لك الإذاعة؟ أنا نقول لك الإذاعة باللي هي المدرسة اللي خرجوا منها بزاف أسماوات اللي راهم بارزين في الإعلام الجزائري. Et جوزنا فيها 5 سنين، بدينا في 2018. درت un casting كيما كامل الناس، كاين بزاف اللي بالك دايرين في بالهم باللي هي دخلت معرفه، alors que pas du tout. 2018 كان un casting اللي ندار، كانوا يحوسوا على de nouvelles voix، اصوات جديدة باش تنضم لفريق العمل. Et parmi الاصوات اللي خيروها كان صوتي. انطلقت الرحلة في la matinale في جيل مورنينغ وين الناس عرفتني وعرفتنا انا وعادل. ولو كان نقول لك كاستوديو؟ Ah, K-Studio, c'est mon bébé. كي نقولوا داني نقولوا K-Studio. Donc l'idée تاع K-Studio جات كي كنا نخدموا في سميرة تي في. حنا بكوننا انه نحبوا الاذاعة ونحبوا ال micro وال casque، donc قلنا pourquoi pas نديروا une émission ولا un truc اللي يكون radio télévisée، تسمى la radio اللي تبان في la télé. Et par la suite طورنا الفكرة انا وعادل، surtout عادل اللي خدم عليها بزاف بزاف. Donc درنا des idées جدد، افكار جديده، حبينا ندخلوا عده برامج. Et كيما كان الحال دوكا le bébé هذا عنده عامين، صغير على داني بواحد 6 mois برك. Donc قدرنا نديروا حاجة اللي رانا حابينها. C'est pas une radio digitale, c'est une application de podcast et de broadcast. Donc تقدروا تلقاو فيها برامج اللي تبث على المباشر، تلقاو فيها تاني des podcasts للاطفال الصغار، les jeunes، للناس كبار، donc كامل العائله.